يقول بعض الصدف يا عرب ودي أعرقها لأجل تكرر علشاني وعلشانه، لحظات من عمرنا لو كان نسرقها من غير لا موعد سابق ولا ميانه. وين عرضت لي عسى الله لا يوفقها راحت وانا اقول عفو الله وغفرانه. وين عرضت لي عسى الله لا يوفقها راحت وانا اقول عفو الله وغفرانه. هذيك لبينت لحد يضايقها، الناس تزعل اليوم من جات زعلانة، من شافها غصب عن خشمه بيعشقها. لو كان مالي بها مقصد ولا خانه، بس الحلا مغرب الدنيا ومشرقها. يدكي احلى القصيد ويقطع لسانه، غرو تعداني ورفت بيارقها. تمشي على هونها تقول تعبانة، بانت وكان لها ولا مر يطرقها. يعود موزن ورمانه ورمانه، بانت وكن لها ولا مر يطرقها. يعود موزن ورمانه ورمانه، متعزل جسمها سبحان خالقها. الخصر جوعان والارداف مليانة، بعض المطبات لا عدت تضايقها. اظن هذه ما هي مجرد انسانه، بعض الملامح من اللمحه تفرقها، ومن العباية بعض الاشياء جزعانه. يضيقها غصب ولا انها تضيقها ما ادري، لكن نغمة الخطوات رنانه. كن العسل نابت في وسط منطقها، كلامها عزف يدانه ويدانه. كن العسل نابت في وسط منطقها، كلامها عزف يدانه ويدانه. والعطر قدام لا تاصل يسابقها، وكل العذاره يصيحن جتكن فلانه. ما ردني يا جماعة انا معانقها الا مخافة ولي العرش سبحانه. يا سلام. صح لسانك، بيض الله وجهك. الحقيقة ابداع يا بدر.